بسم الله الرحمن الرحيم. قناة الدكتور أحمد عبد اللطيف الطبية، صحتك تهمنا. إن شاء الله في الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن الطقس اللي بيتغير عندنا والبرد اللي حاصل ودخولنا في فصل الخريف وقرب فصل الشتاء وانتشار الأمراض الموسمية ومنها تراكم البلغم. والبلغم ده بيسبب صعوبة في التنفس وبيسبب كحة مستمر. هنتكلم عن الكحة بالبلغم، يا ترى ايه اسبابها واسباب البلغم المستمر او زيادة الانتاج بتاع الافراز بتاع البلغم. البلغم على فكرة هو المخاط اللي بتنتجه الرئتين والقنوات التنفسية. حتى اسباب البلغم المستمر حتى مع عدم وجود اعراض لنزلات البرد او الانفلونزا، واسباب البلغم اللي بيحصل من غير كحة او من غير سعال، ومشكلة بلع البلغم ايه مشكلتها، وازاي لون البلغم نقدر نعرف منه ان في مشكلة صحية وايه هي المشكلة الصحية ديت، وبعدين علاجات منزلية للتخلص من البلغم ومشروبات طبيعية تقضي على البلغم وتحسن صحة الجهاز التنفسي. هنتكلم في الموضوع ده عموما. نرجو في البداية اللي ما عملش اشتراك في القناة رجاء يعمل اشتراك، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك جميل وشيروه لاكتر عدد من حبايبكم واصحابكم وجروباتكم، وضغطوا على زر الجرس وضغطوا على كل توصلكم كل اشعاراتنا. تفاعل الحي مع القناة هو بيحيي القناة. اول حاجة هنتكلم فيها في الموضوع على طول اللي هو الكحة مع البلغم، يا ترى ايه اسبابها؟ معظم الحالات بتبقى عبارة عن رد فعل تلقائي عشان الجسم عاوز يطهر الممرات الهوائية من المخاط أو من المهيجات اللي عاملة له المشكلة. وأحيانا في بعض الحالات بيحتاج إلى رعاية طبية خاصة. أسباب الكحة بالبلغم، أول حاجة التهابات الجهاز التنفسي العلوي اللي هو غالبا بيكون نزلات البرد والإنفلونزا اللي هو بسببه غالبا فيروسات، وممكن يكون سببه بكتيريا، ولكن بيبقى يعطي أعراض شائعة زي كحة بلغم وعدم راحة في الصدر والتهاب في الحلق وانسداد الأنف أو سيلان الأنف والعطس والآلام في العظام والآلام في العضلات والضعف والتعب وارتفاع في درجة الحرارة. فغالبا بتاخد لها كم يوم، من أسبوع أقصى حاجة لأسبوعين، وبتروح بدون أدوية ممكن، مع استخدام بعض المسكنات الألم زي الباراسيتامول والإيبوبروفين، واستخدام بعض المزيلات الاحتقان ومثبطات السعال، وطبعا مفيدة لو أخذنا خلال 48 ساعة من ظهور أعراض الإنفلونزا الحاجات اللي هي المضاد للفيروسات أو الإنفلونزا. تاني سبب من أسباب الكحة ببلغم اللي هو التهابات الجهاز التنفسي بقى السفلي، اللي هو التهاب الشعب الهوائية أو القصبات بتاع الهوائية بتاعة الرئتين أو الممرات الهوائية بعدوى فيروسية أو بنتيجة تهيج من الحساسية أو من الملوثات، فبتعطي سعال وبيبقى المخاط أبيض أو أصفر وصعوبة في التنفس والتهاب في الحلق وسيلان في الأنف وحمى. كمان تاني حاجة اللي هو الالتهاب الرئوي بسببه بكتيريا أو فيروسات أو طفيليات، فبيعطي كحة ببلغم وألم في الصدر وضيق نفس وألم في العضلات والمفاصل مع حمى وصداع شديد وقشعريرة في الجسم. طبعا لازم ده بنكشف عند الطبيب، بنعمل اشعاعات، بناخد مضادات حيويه، بناخد مثبطات السعال ومضادات حساسيه ومشروبات دافيه. ثالث سبب من التهابات الجهاز التنفسي السفلي اللي هو مرض الانسداد الرئوي المزمن، وده بيأثر على الرئتين وبيعمل صعوبة للتنفس على المدى الطويل، وبيكون سببه التعرض من ملوثات الهواء والتهابات الجهاز التنفسي قبل كده وعوامل وراثية، فبيعمل سعال وضيق نفس وأزمة وربو في الصدر وضيق في النفس، وطبعا بنحتاج موسعات هوائية ونحتاج الكورتيزون وإعادة تأهيل رئوي والعلاج بالأكسجين. بعد كده ممكن كمان الحالة اللي هي توسع القصيبات. توسع القصيبات مرض صدري بالممرات الهوائية
بتتسع بشكل غير طبيعي وتتملأ بالمخاط، يخلي الرئتين عرضة للعدوى بسبب التهابات بكتيرية أو فيروسية أو فطرية، وانسداد مجرى الهواء بسبب جسم غريب أو ورم، وأمراض الرئة الهوائية زي التليف الكيسي. بيبقى فيه سعال مستمر وضيق نفس وهزيز وألم في الصدر وصعوبة في البلع. طبعا بعد كده بنتكلم عن سبب البلغم من غير سعال. البلغم من غير سعال ممكن يكون أسبابه ارتجاع المريء، طبعا بيبقى فيه حموضة وألم في الصدر واحتقان وصعوبة في البلع، وارتجاع الحنجري البلعومي برضك نفس المشكلة، والتهاب الأنف التحسسي واللي بيعمل تنقيط أنف خلفي يزود إفراز المخاط ويتراكم، والعوامل البيئية زي التعرض المستمر للأتربة والبخار وتراكم البلغم في الحلق والرئتين وتهيج الممرات الهوائية. كمان أمراض الرئة اللي هي الربو أو الانسداد الرئوي المزمن، خصوصا لو معاها قطرات دم وضيق نفس وألم في الصدر. وسبب تاني اللي هو فشل عضلة القلب، فالقلب ما يقدرش يضخ الأكسجين كافي، فبيحصل بلغم وردي أو أبيض، وبيحصل ضيق نفس وألم في الصدر وتورم في القدمين وانتفاخ في البطن وغثيان وانخفاض الشهية، وضربات القلب بتكون سريعة. طبعا كمان فيه مرض اللي هو احتقان الصدر. احتقان الصدر ده بيشير إلى تراكم المادة المخاطية في الرئتين وصعوبة في التنفس، وبيكون السعال فيه بلغم بيسد المخاط الممرات الهوائية، فبيعطي أصوات زي السفير أو زي الطقطقة لما يجي ياخد نفس، والمخاط الإضافي بيبقى زايد عشان احتجاز المهيجات، فبيحصل اختناق وقت التنفس. بعد كده هنتكلم عن أسباب البلغم المستمر. ده حتى مع عدم وجود أعراض نزلات البرد أو الإنفلونزا، فبيكون سببه التهابات الشعب الهوائية المزمنة، اللي إنتاج المخاط بيبقى 3 شهور متتالية على الأقل، 2 ورا بعض، فبيعمل التهاب في الحلق وبيعمل كحة وسعال منتج للبلغم والسفير ومشاكل النوم واحتقان في الممرات الأنفية الهوائية. أسباب زيادة البلغم وزيادة إفرازه عدم القدرة على السعال الزايد بسبب ضعف العضلات بتاعة الرئة والحلق، وفي عوامل إضافية بتزود المشكلة ديت، اللي هي زي مسببات الحساسية، حبوب اللقاح، التلوث، الوبر بتاع الحيوانات فالجسم بيحاول يتخلص منها بالكحة. كمان بيترافق مع الربو ومع الأورام والتهابات الشعب الهوائية، فبتعطي إفراز إنتاج مخاط شديد. بعد كده في عندنا ازاي احنا نتخلص من او نعالج بطرق منزليه زياده الكحه ببلغم، نعالجها ازاي؟ اول حاجه بنبعد عن المهيجات زي التدخين والتدخين السلبي، ونتجنب مسببات الحساسيه او المهيجات بتاعتها زي تلوث الهواء او حبوب اللقاح او الوبر او التراب بتاع البرد في الجو المتقلب. كمان بنعمل تمارين منتظمة لإزالة المخاط من الشعب الهوائية. والشخص اللي هو موجود عنده مرض رئوي مزمن لازم ياخد لقاح الانفلونزا ولقاح الالتهاب الرئوي. كمان لازم شرب سوائل دافية بشكل مستمر عشان يتخلص من البلغم زي اليانسون وزي التيليو وزي ورق الجوافة وزي الزنجبيل. كمان ممكن ياخد حمام دافي والبخار المتصاعد يستنشقه علشان يساعد على دواب إذابة البلغم، ويحافظ على ترطيب جسمه بشرب مية كتيرة وسوائل وعسل أبيض. كمان من العلاجات المنزلية للتخلص من البلغم، احنا عارفين ان البلغم او المخاط ده بتفرزه البطانة بتاعة الأجزاء الداخلية عشان تحمي القصبة الهوائية والشعب الهوائية والرئتين من الجفاف، وبتدافع من التهيج اللي بيحصل لها والالتهابات والحساسية ليها. كمان ممكن تكون البلغم ده من أمراض الجهاز التنفسي زي ارتجاع المريء زي ما احنا قلنا، اللي هو بسبب مع بدون بلغم وببلغم.
وكمان بعد التعافي من العدوى والالتهابات بيستمر البلغم في التواجد في مؤخرة الحلق، ويعمل شعور بالانزعاج وعدم الراحة. فإذا العلاجات المنزلية عشان نتخلص من البلغم ده اللي هو ترطيب الهواء مهم جدا. لازم غرفة النوم بتاعتنا تبقى فيها ترطيب لتحسين النوم، ونحافظ على نظافة الأنف ومنع التهاب الحلق. فبيحصل الهواء الجاف بيهيج الأنف والحلق وبيزود مخاط أكتر وبيكتم النفس أكتر. تاني حاجة نشرب سوائل كتيرة تخفف المخاط ونساعد الجيوب الأنفية على تصريف المخاط ده، وخصوصا لمرضى الحساسية الموسمية. كمان ممكن نستخدم كمادات مية دافية أو نحط منشفة مبللة بمية دافية على وشنا. ده بنعالج ونهدي صداع الجيوب الأنفية، ونعيد الترطيب للأنف والحلق، وبيخفف الألم وبيخفف الضغط اللي بيحصل منه. كمان لازم نبقى ناخد حمام مية دافية بيساعد كمان. كمان لما نيجي ننام لازم ننام وراسنا عالية، لأن لو نمنا وراسنا واطية بتعمل تجمع المخاط في مؤخرة الحلق. كمان لازم نتخلص من البلغم وعدم ابتلاعه، ونغسل ايدينا ونتخلص منه بمنديل، وننظف الانف عشان نتخلص من المخاط الزايد والشعور المزعج ده بقطرة المحلول الملح او استخدام الشفاطات بتاعة الانف. كمان لازم نكتر من الغرغرة بالمية الدافية عشان تهدي الحلق وتريحه، وبتساعد في إفراز أو إزالة المخاط الباقي. معلقة صغيرة من الملح في كوباية مية دافية ونتغرر بيها كذا مرة في اليوم. كمان ممكن نستخدم زيت الكافور نحطه على الصدر مباشرة، أو نقط زيت الكافور نحطها في حوض الاستحمام الدافي ونضيف عليها مية سخنة عشان نستنشق الأبخرة اللي طالعة منها وتسلك الممرات التنفسية دي والأنف. كمان نبعد عن المدخنين والتدخين السلبي والكلام ده كله. ممكن نستخدم مزيلات الاحتقان بس المدة بسيطة، كام يوم، عشان توقف سيلان الأنف ونتخلص من المخاط. كمان في عندنا نستخدم طرق طبيعية زي ناخد عسل بالزنجبيل بنقلل السعال، ونعمل الغرغرة بالمية الدافية قلنا. والنظام الغذائي اللي هو عشان نتجنب الإصابة إن احنا الأطعمة الحارة والجرعات العالية من الفلفل الحار، وإن احنا ناكل بصل وأناناس وزنجبيل وتوم بيعملوا كمزيلات احتقان طبيعية، وبيقللوا المخاط وبيسهلوا خروج البلغم. كمان البخار بالزيت العطري نستفيد منه، وبعض الأعشاب زي النعناع وبخاخ الأنف بالمية المالحة ده بتفيدنا كويس. بعد كده فيه مشروبات طبيعية بنستخدمها علشان نقضي على البلغم ونحسن صحة الجهاز التنفسي، اللي هو زي الزنجبيل مع العسل بيهدي الكحة وبيفكك البلغم المتراكم ده، وبيعمل ترطيب للشعب الهوائية. و تاني حاجة الشاي النعناع اللي فيه مركب بالمنتول اللي بيوسع الشعب الهوية ويخفف لزوجة البلغم. طبعا احنا عارفين البلغم ده مادة لزجة بتنتجها الرئتين عشان تساعد الجسم انه يتخلص من البكتيريا ومن الميكروبات والمواد التانية اللي موجودة اللي بتغطيها الطبقة الهوائية دي. شاي النعناع قلنا قبل النوم كويس، بيعمل تأثير مهدئ يسهل عملية التنفس. كمان المية الدافية بالليمون، الليمون فيه فيتامين سي ومضادات الأكسدة، أقوى مضاد أكسدة، فبيبقى كويس قوي لذابة البلغم وتقوية المناعة بتاعة الجسم، بيفتت البلغم وبيحفز إفرازه بطريقة طبيعية. كمان شاي الكركم اللي فيه مادة الكركمين اللي هي لها خصائص مضادة للالتهابات والبكتيريا، نص معلقة مسحوق كركم على مية دافية ونحليها بعسل ونشربها. كمان مشروب الزعتر له خصائص مطهرة للبكتيريا وتهدي السعال وتذيب البلغم. بعض ورق من الزعتر طازة بنضيف على المية السخنة ونسيبها عدة دقايق وبعدين نشربها. كمان المشروب ده بيكون دافي ما بيهيجش الحلق. نبعد كمان عن المشروبات الغازية، نبعد عن الأطعمة الدهنية، نستشير الطبيب إذا استمر التراكم بتاع البلغم لفترة طويلة، أو كان معاها حمى، أو كان صعوبة نفس، أو مشكلة صحية تحتاج إلى علاج طبي.
ومهم جدا كمان عصير الاناناس، لانه فيه ماده انزيم البروميلين اللي بيقلل البلغم ويخفف السعال وبيرطب الجسم مرات التنفسيه، وبيقوي المناعه بتاعت الجسم، وفيه مضادات اكسده كويسه، وبيرطب الترطيب الجيد عشان تدفق الدم يبقى كويس، وبيسهل الهضم، وبيقلل تراكم البلغم في الجهاز الهضمي كمان. ولكن طبعا ما نفرطش فيها عشان ما يحصلش تهيج للفم والمعده. طيب، بلع البلغم يا ترى فيه ضرر ولا مفيش ضرر؟ طبعا بلع البلغم ملوش اي ضرر، لانه بيتم تحليله لما بيتبلع بيدخل على المعده، بيتحلل بالحمض المعدي، وبينزل عن طريق الجهاز الهضمي. فطبعا بنقول ان احنا لازم ما نفرطش في استخدام صوتنا والصوت العالي والكلام ده كله، لان بيعمل اجهاد للاحبال الصوتيه مع الكحه والمشاكل بتاعتها. طيب، كمان في عندنا الوان البلغم يا ترى ممكن تدلنا على حاجه مشكله صحيه. طبعا البلغم ده بروتين الجسم بيعمله عشان يوفر حمايه للرئتين، فزياده افرازه هو اللي بيعمل مشكله صحيه. البلغم لو كان لونه اصفر يبقى فيه معناها اصابه بعدوى فيروسيه او بكتيريا، فبتبقى سببها ممكن التهابات الشعب الهوائيه او الالتهاب الرئوي، ويخرج سعال شديد. في السعال الشديد ممكن يخرج معاه دم، والعلاج مضادات حيويه تحت استشاره الطبيب. لو كان لونه اخضر ده معناه في احتقان في الانف او حساسيه الانف لوجود خلايا حساسه، او نتيجه اصابه بالتهابات بكتيريه، وبنعالجها بمضادات حساسيه وبقيقات كورتيزون. لو لونه ابيض معناه وجود خلايا فيروسيه او حساسيه مؤقته، او للمدخنين بيطلع اللون الابيض. فالعلاج دواء مضاد للفيروس وراحه تامه ووقف التدخين وتجنب التدخين. بعد كده اخطر انواع البلغم اللي هو البلغم الاحمر، لان الدم اللي بيبقى موجود فيه ده بيكون دليل على سرطان او التهاب رئوي. طبعا ايه اللي بيحصل لما نيجي نبلع البلغم؟ البلغم بيحتوي على جراثيم، بيبقى تقيل على المعده، ممكن احيانا يعمل قيء ويعمل مشكلات صحيه. او البلغم بينزل مع البراز، ده البلغم مع البراز ده حاجه تانية ممكن يدل على التهابات او فطريات في الجهاز الهضمي السفلي، فلازم نفحص البراز نشوف ايه مشكله. لو في سعال مستمره مع بلغم مستمر اكتر من اسبوعين لازم نستشير الطبيب. فيه مشروبات طبيعية بتساعد على خروج البلغم، اليانسون والنعناع والزنجبيل والمية السخنة. بعد كده فيه عندنا نرجو يكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. هنرجو في النهاية اللي عجبكم الفيديو اعملوا لايك جميل وشيروه لاكتر عدد من حبايبكم واصحابكم وجروباتكم، واضغطوا على زر الجرس واضغطوا على كل توصلكم كل اشعاراتنا، وابعتوا في القناه الاسئله والاستفسارات اللي عاوزينها، وتفاعلوا مع القناه وتسر القناه. اللي ما اشتركش في القناه يشترك في القناه، ونتمنى الصحه والعافيه للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.